السلام عليكم متابعينا الكرام، متابعين ماريو للتأسيسات الصحية. هذا السخان الشمسي اللي قلت لكم راح انزل فيديو عليه تفصيلي وطريقة الربط والتفاصيل مالته. هذا السخان 200 لتر يجي وياه لوحين شمسيات. السخان ال 100 لتر يجي وياه لوح واحد فقط، هذا يعمل بالكهرباء ويعمل بالطاقة الشمسية. يعني إذا نصور هذا الجو وتشوفون هذا الجو على هاي الإنارة وعلى هذا الضوء اللي موجود من الشمس، هنا خلال ساعتين توصل عندك درجة الحرارة مال المي 60 او 65 درجه مئويه. بالكهرباء اكيد نص ساعه ال 200 لتر يحمل. بنفس الوقت اكو يعني موديل ثاني من هذا مثل ما قلت لكم ابو ال 100 لتر. مواصفات هذا السخان خلينا نتقرب عليه. مواصفات هذا السخان، هذا البطل اللي يحمل مي بداخله، هاي مال السيركل مال دائره المي، هاي الصوندات طبعا بضمان سنه. مواصفاته كلش حلوه، انه يتمتع بفوم عازل 5 سنتيم. البطل الداخلي مالته اللي يحمل مي ستيل. شغله كلش حلو بصراحه، يناسبنا ويفيدنا بالعراق. ليش؟ لانه احنا يعني قليل عندنا كهرباء. هاي الانابيب اللي موجوده هنا هي انابيب نحاس 100%. طبعا الشركه مالته تضمن هذا الموضوع لمده سنه. هذا العازل اللي موجود بالوجه، الحمايه هاي الالواح هاي الالواح الشمسيه، هو عازل بلاستيك مقسى يعني مقاوم. بالصيف اذا تريد تعوف هذا السخان بالصيف على هالحطه ما راح يناسبك. ليش؟ لان تعرفون انتم درجه الحراره عندنا بالصيف كلش عاليه، فراح يقوم يحمل مي اللي داخل السخان راح يقوم يفور. فاكو طريقتين تقدر تتخلص من موضوع المي الحار. اول طريقه والصحيحه هي انه تغطي هاي الالواح بكرتونه وتثبتها على مود لا تجي اشعه الشمس وتحمي المي. وبنفس الوقت اكو كاك تقدر تربطه على انابيب على مود المي ما يجي للسخان ويرجع، وتفرغ من عند المي حتى يبقى محافظ على